وطننا، نريد وطننا، نريد له هيبة وكرامة. احنا وطننا هيجي، الشعب العراقي هيجي من مصيبة لمصيبه. ليش؟ شنو جنينا؟ اجيتوا حفاي وهسه قالوا صارت عندكم مليارات، صارت عندكم مليارات. ليش؟ نصفوا بوقوا، بس نصفوا ويا الشعب. لا الخريج يتعين، لا القاعد وساكت يتعين، المعامل قافلينها، الزراعة قافلينها. ليش؟ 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 ألف يا جماعة، خاف انتوا اكو صغار، انا عجوز. كانت عندنا معامل الله يرحمها، كانت معامل الجقاير ومعامل الشخاط ومعامل الزجاج ومعامل الصوبات ومعامل. وين راحت؟ ليش ما يدعموها؟ لان قاعد نستورد من الدول الصديقة. فيتهم منا وجبت كافي منا بعد عينها. الزراعة، احنا وادي الرافدين، احنا وادي الرافدين يا ناس. وين الزراعة؟